السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متتبعينا الأوفياء، زبائننا الكرام من 58 ولاية، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. خوتي سمحوا لنا، صباح درنا لكم live، تكوبات ال connexion خوتي، الله غالب خوتي. نستناكم خوتي تطلعوا ونورو لكم جديد تاع اليوم، كاين بزاف بزاف جديد خوتي. طلعوا معنا خوتي نوريكم جديد. يلا خوتي طلعوا معنا وبارطاجوا لنا فيديو هذا ال maximum باش كامل les clients تاعنا. واللي مش abonné في القناه، الرابط راه premier commentaire، طلع دي affiché، يطلع القناة دي affiché ودي abonné وفعل الجرس باش يلحقكم ثاني جديد في اليوتيوب. خوتي سمحوا لي، اللي مش يطلعوا لي les commentaires، تجي connexion يروح ال commentaire، يجوا les commentaires تروح ال connexion، الا جاو في زوج قدر الضو يروح. الله غالب والله ما فهمنا يا خوتي، سمحوا لنا les commentaires مش يطلعوا لي خوتي. كاين كوبو live، les commentaires تاعكم كاع شابين، كاع répondre عليكم خوتي. الله يحفظكم، دعمونا غير partage، بارطاجونا فيديو maximum. المهم نبدا مسابقه، ما يجيش فيديو طويل. كاين خوتي couvre-lit beauté تاع 170,000 راه دخل، ودخل كمية معتبره، بصح خوتي les clients كاع يحوسوا عليه. صافي دير نقول لكم كاين كمية محدودة خوتي، يعني جاو ساعة كاين درنا live غير، يعني درنا live غير تاع 4 دقائق وكوبينا ال live، جاو les clients وداو منه. المهم باقية واحد 45 حبه، 48 حبه، 48. المهم خوتي كان باقي 48 حبه، سمحوا لنا، اللي قدرنا نوفروها لكم وفرنا لكم. الساعة كي 80 حبه داو من les clients 170,000. اللي حق مع اللي حق، اللي ما حقش يسمح لنا. 170,000 زيد. وخوتي هذا ما فيش la livraison parce que كان كمية محدودة و les clients كانوا يحوسوا عليه. صافي دي غدوه ان شاء الله صباح تجي، اللي لقى منه لقى، اللي ما لقاش يسمح لنا، المرة الجاية يزيد يدخل ان شاء الله. وعدناكم بلي نجيب لكم هذا السمانه، زدنا جبناها لكم parce que ال quantité تاع السبت خلصت، يعني خلصت في ساعتين خلصت. زيد هم جاو les clients، حطينا قدامهم تاع السبت، حطينا الكمية كاع حطيناها قدامهم ودخلوا كاع كاين خوتي وخيروا كاع كما حبوا. هذه هي. زيد وكاين خوتي couvre-lit تاع 200,000، هذا تاع 200,000. ايوب اروح شو معنا منا، ايوب روح انت، ايوب مع واحد. ايه هذا تاع 200,000 خوتي، تاع 4 pièces، زوج مخايد كبار و jeté. هاي jeté تاعي. jeté صغير تاعو و couvre-lit تاعو هذا وشباب qualité شابه. 200 عبر خوتي، 200,000 200,000. هذا كاين كمية محدودة منه خوتي، ياه وفي les couleurs. ايه doublé. ايه اوري الكرونه تاعو، هذا الكرونه تاعو. زيد وفيه الروس تاعو، الروس تاعو c'est bon، الروس هذاك الدواء، الروس تاعو دواء. زيد شوف وري لي، زيد وري لي كاين جديد، وري هذاك دخل جديد. كاين هذا خوتي ثاني، كاينه couette couvre-lit، افتحها تشوف. هذه بزاف شابه خوتي والسومه تاعها شابه ثاني، كاين 280، 280 برك، 4 pièces. وريش المخدة تاعها، زوج مخايد كبار و jeté. و jeté تاعها و couvre-lit ها شباب 280 وفيه les couleurs. 280 هذا ثاني كاين كمية معتبره محدودة خوتي، سمحوا لنا، هذا كاين كمية محدودة، يعني هذه ساعة جديدة جبناها لكم. المرة الجاية ان شاء الله بربي، يعني اللي عجبكم نزيدو نجيب لكم منه. هذا وريتو الروس تاعو، ها الروس تاعو خوتي. دعمونا غير partage خوتي، بارطاجونا الفيديو le maximum. زيد في deux couleurs. دوك في الباش تاعو. بعت واحدة ساعة normalement. معليش بعت واحدة باش تاع l'essentiel كاينه. زيد وكاين خوتي couvre-lit هذا 320 باش تشوف هذا قطيف، هذا différence بينه وبين تاع 220. هذا حاطينه عندنا les photos تاعو. هذا ما نحط لكم ان شاء الله les photos تاعو. لا شوف. هذا 4 pièces 320، هذا كيما تاع 200، بصح هذا يجي قطيفة ال tissu تاعو يجي خشين عليه شوية. زيد وريت شو les couleurs تاع موسى. هذا 320، هذا كاين كمية معتبره منه، هذا كاين كمية مليحة منه. زيد وفيه الروس تاعو، ها الروس تاعو. هذا عندنا les photos تاعو، ان شاء الله مور live تي نحطوا les photos تاعو. وهذا بوردو تاعو شباب، هذا 320 خوتي، 320 الف، شباب بزاف هذا. زين وكاين double face خوتي اللي دخل المرة اللي فاتت وخلاص لنا، surtout في الكرونه اللي هبلونا عليه، الكرونه راه دخل. هذا يجي 300، شحال درنا؟ 300 و 370، 370 فين هذا جا مقطنه وجا normal. فيه الباش تاعو، مازال الباش تاعو، mais الكرونه تاعو هبلونا عليه، راه دخل الكرونه خوتي ال client. وري شوف même الاخر تاعو double face، وري شوف couvre-lit. ايه سمحوا لنا خوتي رانا عيانين شوية. هذا 370 الف، يعني يجي double face مقطن، جهة مقطنه وجهه normal، فيه الباش تاعو فيه الروس تاعو، راه كاين disponible. زيد وري لي، non وريني couverture 370,000، couverture 370,000، couverture شابه. نحي موسى مخيد هذاك، صح اخويا البدل ال couvre-lit هذاك، نحي مخيد باش نوريهم هذه ال couverture. كاينه couverture دخلت خوتي هذه بزاف شابه. وريني شو لي ال nappe هذيك، la nappe هذيك. هذه couverture خوتي تاع القلوبه هذه وشابه هذه 170 برك خوتي، 170 الف، سومه شابه بزاف خوتي، هذه تاعها 170 الف وفيها بزاف les couleurs و les motifs، غير ب 170 خوتي، deux places. محفره. محفره، شوف كيش تجي شابه، شوف. كاينه. ب 170 الف خوتي فقط، 170 الف فقط. زين فيها بزاف les motifs، ها كاين بزاف جديد، لازم ناكتيف شوية بالي. 170 الف. motif هاي. 170 الف خوتي. كاينه بيه. نبي يمدلوا les motifs تاع كداوات تاع دركا شابه. شابه شابه. إيه. 170 خوتي. فيها خبيها. سمحوا لي خوتي مش طاولوا les commentaires، ما ناش نشوفوا في commentaires تاعكم شابين. تحياتي كامل لكم، لكم commenter ولكم تبارطاجوا. كاع. كاين اخو cinq pièces، هذه دخلت بزاف القوه، هذه دارت 110. 110. لا 4 pièces ولا 5 5 5 5. واحدة كبيره، اصبر شو نحي شو هكا هكذا، واحدة كبيرة وزوج moyennes وزوج صغار. هذه دارت 110,000، 110,000 فرنك، 110,000. هاي فيها الباج، هاي 110. ال blanc تاعها بزاف هبلونا عليها، ال blanc تاعها هاي وال rose تاعها. نحي شو ايوب هذوك دائما، وريك السبيته، وريك السبيته، وبعدين ندوروا المجدد ثاني كاينه. سربيتها هنا. السبيته الجديدة هذه، ها هاي. عند البانو. لا c'est bon. وكاينه خوتي سربيته هذه تاع رايس، تاع كاداوات، هذه عروسه تديها مع cadeau، اللي بغى يعني cadeau سربيته ديال الدار. هذه brodé شابه 55,000، هذه تجي في l'emballage تاعها 55,000، 55,000، وفيها بزاف des couleurs تباع بالحب، هي نموت بالربعه، احنا درنا لكم بالحبه يعني. صحاب ال sixième، صحاب الباك، عرايس تديها عرايس 55,000، تاويل شابه. زيد كون درنا لهم كفر معليش. كاين فوطه بلاش خوتي، هذه فوطه تاع بحال هذه شابه بزاف، هذه شحال درنا لها؟ 110 ولا شحال؟ 110,000. 110,000، 110,000. وكاين خوتي ما تكوبيش live، كاين couvre-lit، كاين طابيات بزاف، كاين 110. زيد. تاع مصر. تاع مصر، ماشي تركيه وماشي local خوتي، تاع مصر وشابه 110,000. 20 motif ولا 30. ايه نقول لكم اللي قدرنا عليهم اللي قدرناش عليهم، ولكن نفرطوشهم في les photos ان شاء الله. زيد. راحوا شحال ايوب. ايوب رو عيان اليوم، مش عارف ماله. خالق. 110,000 خوتي، 110,000 راه خوتي. هاي صمتت لي ال live، مش les commentaires، بصح معليش خوتي، كي كوبي ال live ان شاء الله نريبوندي كاع من les commentaires تاعكم. ال connexion الله غالب خوتي، ما هداهمش ربي يريقلونا connexion. 110. بعد نزيد. او بعد نوريهم ان شاء الله، parce que تلقاها كتوريهم غير الاخر. كاين les photos تاعهم. زيد c'est bon، نحي وري ديك ال couvre-lit تاع اللي دخل ما فات وخلاص لنا هذا تاع 400. اعطي les sachets تاعو. كاين خوتي couvre-lit هذا شحال؟ 4 pièces هذا. 4 pièces، couvre-lit جوج مخايد و jeté. couvre-lit مخايد و jeté، هذا شباب بزاف، هذا دخل المرة اللي فاتت خلاص في ظرف وجيز، دخل 400,000. ها خوتي بديت تلقاوها في l'article 400,000، 400,000 برك خوتي، 400,000 برك. سومه هبال خوتي، سومه هبال. يلا اكتيفي شوية باش يجي. زين 400 خوتي برك، 400، 400,000. زين. جميل جميل. هذا motif كيما هو ثاني، هذا تقلبه ثاني كاين خوتي، ها هو تقلبه ودونتين 400 خوتي برك. زواليه يعني كاع تدي couvre-lit، زواليه اللي ما عندهاش اللي جاهز. هذا دخل مرة فاتت وخلاص راه عاود دخل 400، 400,000 خوتي. كولي كولي بارطاجوا لنا غير فيديو خوتي، الله يستركم، دعمونا غير partage، انتم عليكم بال partage. ها 400، 400. يلا خوتي 400 برك. زيد زيد. ايه برك ما وريناش. وكاين هذا modèle deuxième تاعو، هذا داك 400. 420. 420، 420,000، 420 خوتي. هذو ال prix نعطيكم اخر prix خوتي، dernier prix، والله غير ناخذ معكم بالصرف ربي عالم. ما زيد تجوا magasin خوتي وتحرجوا نقولوا نقصوا لنا، الله غالب خوتي. surtout كي تسيبوا العمال تاعنا ولا العامية تاعنا في la caisse وكامل تقول نقصوا لنا، parce que هما ما يقدروش ينقصوكم، يحسبوا على حسب الله خوتي، عندهم les prix تبعهم ما يقدرش ينقصوا خوتي، parce que حنا نخدموا بالصرف خوتي، والله غير بالصرف ربي عالم. couvre-lit 420 ما تلقاش السومه هذيك 400، 420، 420، 420,000. زين زين 420,000، 420 خوتي. زين كاين بزاف جديد خوتي، ما تكوبوش ال live، مازال كاين جديد. الصندوق تاع 170 مازال نقول. تاع 170 مازال وين. كاين هذا جديد. وكاين هذا موديل، هذا بزاف شباب، هذا شباب شباب، هذا شباب، هذا عجبني صح. شوف كيفاش داير خوتي، شوف كيفاش داير tissu تاع، الله يبارك الله يبارك. هذا شباب، شحال عندنا le prix تاعو؟ عباك في الساعة جديدة. هذا 408. خوتي 480، 480. شوف واش داير ال tissu تاعو. شباب شباب قوة، هذا 480 برك خوتي، 480. شوف باش تاع. يلا ما كاينش يقدر يقول ما نشريش couvre-lit، ما عنديش باش نشري couvre-lit. سومه هباله عندنا خوتي. محلات خير الدين ولاية عين دفله شخصية خوتي، محلات خير الدين ولاية عين دفله، حي خيط محمد قمار مدعو قمار. كي تدخل لعين دفله قوم غير قمار ولا قول محمد تاع خير الدين تاع الفراش، ايورو لك رقم الهاتف 027 52 32 21، والفايبر ولا portable 073 95 50 50. زين. كاين هذا ثاني خلاص عاود دخل. هذا خلاص عاود خليه. هذا شحال دار؟ هذا شباب بزاف، هذا 520. هذا 520، 520 فيه شباب هذا تشتي. هذا بزاف اللي توانا. وعاود خل 520. خاوتي اللي عجبتك شي حاجة دير غير capture d'écran باش نعقلوا عليك واش تحوسوا ونعطوكم واش كتحوسوا خاوتي. 520. هذا اللي الاخر اللي حوسوا. شباب شباب الباجي. زين زين، بارطاجونا غير فيديو خوتي، الله يستركم، دعمونا ب partage، بارطاجونا فيديو maximum. شباب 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 شباب، 520. هاو الروز. 520 زين. جيب لنا تجيب. مدلو ودرا خاوتي اللي عاود دخل تاع 130 mille ب 130، عاود دخل درا 4 pièces في الكرتونه تاعو 130 mille خاوتي، ماشي 140 mille. زين نقصنا لكم فيه، راه عاود دخل ودخلوا كامل les motifs تاعو خاوتي. دخلت كمية mais حنا نقول لكم كمية معتبره parce que les clients كاع يحوسوا عليها. 130 ها خاوتي 130 الف برك، ماشي 140 وماشي 150 وماشي 180، 130. وفيه بزاف les couleurs و les motifs خوتي. شوف شوف. ايه. même الاخر تاع imposé. ايه tissu تاع imposé voilà. 130 خوتي، 130، 130 الف. بارطاجونا فيديو ال maximum خوتي، الله يحفظكم، دعمونا غير partage. مانيش نقرا في les commentaires، مانيش نطلعوا les commentaires، راه عندنا problème كبير تاع connexion هنا. ان شاء الله يسمعونا ويريقلونا ال connexion. زيد زيد زيد، 130، 130 برك، 130 الف. عطا فلامينغو اللي يهبلونا. بجعه كي نشوف دي بجعه نقلق انايا، هبلونا بجعه هذه فلامينغو. زين 130 mille خاوتي، 130 الف، دخلوا كامل les motifs فيه. زين وكاين خوتي هذا drap style couvre-lit، هذا دخل اليوم جديد ثاني كاين، هذا شباب بزاف tissu تاعو drap style couvre-lit 220 mille، 220 الف، 220. وفيه les couleurs، فيه les motifs. 220 خوتي، 220 mille. بارطاجونا الفيديو خوتي ال maximum، الله يستركم. زين. هاي الكرون تاعو 220 mille، 220 الف. زين ها ال rose تاعو، هذا شو كيجي داير دونتيل تاعو. زين 220، 220 خوتي، 4 pièces 220 mille، 220 باطل يا مواطن. زين وكاين هذا خوتي، هذا plaid، هذا plaid بال drap. هذا plaid بال drap تاعو. هذا في ال live اللي فات ما يكونش بيع، عاود دخل ثاني كاين منوش عندنا 380، 380 mille. ها خوتي اللي تلقاوها في ال article 380 mille خوتي. بالنسبة للسعر ما كاينش يقول لك السعر ما عرفتوش ولا تلقى ما تشوفش في ال live، تشوف في ال article، في ال article تلقى prix 380. وبمناسبة تحياتي كامل ال clients اللي جاونا، كامل ال clients كامل الولايات، تحياتي كامل لكم. زين. هذا خوتي ما فاتت ما فهموش فيها parce que كاين الغالي وكاين الرخيص. هذا جبنا لكم كمية معتبره خوتي، هبطنا لكم في السومه. هذا simple فيه couverture، couvre-lit، زوج مخايد و jeté تاعو. شحال درنا الخضرة؟ هذا 600. 650 برك خوتي، 650 الف، 650 الف. ال tissu تاعو كيجي داير. هذا imposé ال tissu تاعو ما تجيش فيها les pierres. voilà كاين les pierres تاعو غالي. لا تاع les pierres غالي. خلاصنا هذاك. هذاك خلاصنا. خلاصنا الغالي واه. هذا 650 الف خوتي، 650 couvre-lit يعني ايوب نحي لي هذاك couvre-lit couverture ومخاي تاعو يعني complet، تديه جهاز complet 650. وشباب ال tissu تاعو شباب خوتي 650. شوف شوف هذا 650 الف. قماش. زين. هذا ايش 650 الف، 650 الف، 650. زين ونقول خوتي couverture ونختموا لكم ال live. زين زين وكاين خوتي couverture هذه 5 pièces، هذه couverture 5 pièces. هذه الشابة، هذه الشابة. شابه خشينه هذه، شابه couverture، couverture، زوج مخايد وجري صندولي. هذه بنصوروها لكم، والله ما كفانا الوقت خوتي باش نصوروها لكم، نوروها لكم، يكفينا الوقت نزيدو نصوروها لكم. تاع القلب هذه، قلب كبير وزوج مخايد، هذه 500، 500، زوج مخايد زوج صندولي كبار خوتي ماشي صغار. ومخايدة. ومخايدة شابه بزاف هذه. شتي تاع خوتي كيفاش داير. les couleurs فيها. هذه دات 500 الف خوتي، وفيها les couleurs و les motifs، les motifs كاع شابي ثاني كاينه. زين. كاين هذه ثاني، هذه اللي حطيناها في الفوق. هذه شحال من واحد سقسنا عليها. دورها دورها. هذه couverture 5 pièces، couverture زوج مخايد زوج صندوق. شوف ال tissu تاعها شباب بزاف، هذه محفره محفره وشابه و tissu تاعها شباب. هذه 500 و les sandwichs تاعها كبار خاوتي، 500,000 500,000. المهم خاوتي هذا هو جديد خالد، بارك الله فيكم يعطيكم الصحة. مازال كاين بزاف جديد، بقاو استناو فينا غدوه ولا بعد غدوه نزيد لكم فيديو live واحد اخر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.